هليتي علينا يا رحاب بالسعد وفرح الأحباب، نورتينا فرحتينا وفتحنا للحب الباب. من نورك نورنا محمد، لحلاوته الكل بيسعد. هليتي وفرحتي العيلة، جمعتينا الصحبة جميلة. وأخوكي كان أول واحد من بسمة وجهه بغنينا. أوصيكي بنتي تصلي صوني طريق الله، ووعي عن نور تولي صوني المولى في علا. تدفعي للتقوى أخوكي كل الناس اللي رعوكي، تدفعي للتقوى أخوكي وكل الناس اللي رعوكي، ومن قلوبهم حبوكي وطريق الجنة يا محلاه.